اجيت. واحد صندوق اسود بيها. اسود بيها. واحد هو. هسه راح يرجع. اجت السيارة. هذا هو الغيبي. شوف راح يجي السيارة يترك. اي. شوف هو على الخنات يا ابو. هاي بيكم والله دول تتصل ما هسه راح ترجع الدراجة. شوف شوف مفتح ولا شو يسوي صور. زين ذاك اللي يمشي ما حد يعرفه اياه يعني ما شافه؟ اكيد وياه واحد. الطقاع شرد. رجع هذا رجع. يصدق رجع. الله وقف. ذاك متابعه. اي شوف راح هو ذاك مخام وذاك. والله ذاك شاف وين يروح؟ هذاك وياه. هذا بالبيكم ما حد يعرفه بالبيكم. لا مو بالبيكم. ذاك. اها شوفه؟ بركن المدرسة. وركب بالسيارة. ركب بالسيارة. لا ركب بالسيارة. هذه السيارة يم المدرسة. والله.